كيفاش؟ عاود تسمعني خويا. كما انت كنت جايبها مور الناس، دوك انا نجيبها مور انت. هذاك وائل ولد ورده، ولد صغير تهضر معاه هكذاك. وليد ورده هذاك صغير ونهضر معاه هكذاك، وهذه هي واش هذا واش حبيت تقول لي، وهكذا حتجيبها مورايا. روح دخل الدار وليدي، روح روح سكوبيدو. انت ما فيك حتى فيك عظمه وكاس دم، قاعد لي برا يضربك الريح والبرد تاع بلجيكا مقود. ادخل الدار، ادخل الدار، ادخل الدار. ما عندنا ni carte ni والزوج انا وياك كش نهار يدونا في زوج. روح ادخل الدار، ادخل يا رحم بابك، ادخل الدار، ادخل. واش قاعد دير في الزنقه؟ اوبيرا وتدافع على واحدة تغني في الكباري، والبارح كنت في حشيتها لنا مع الائمة في رمضان. انا نخلي ال live ونجي نسمعكم. علاش ديروا لي هكذا؟ علاش؟ علاش؟ دوك كيفاش نهضر معاك؟ نرخسك تتوسوس، نهضر معاك بالاحترام تتوسوس، نجي نتمنيخ بيك طيح عليا التوسويس اللي كاين كاع في الجزائر. واش نزيد لك؟ خلاص يا خويا، روح مشي تقود، خلاص اسكت شوية. حاجة تاع البلاد ولا حاجة تاع هكا ما تدافعوش عليها. اولي ما باش يتقاود. Je suis algérien، ما نعرف باش يتقاود. القواده باطل، واش ندير بيك انا؟ اسكت شوية. ربطه معدنوسي قاعد هكذاك ويدير في التبهدايل تما في بوب واسمها هذيك بوبامبيل، واسمها راني تفكرتها بوبامبيل واسمها. هيا ما عندنا حتى واحد من بلجيكا. انا قود كاع الشالوماتي.